لنعمرها دنيانا. سلام غالياتي، سلام الزينة تاع فاتي، ان شاء الله تكونوا بالف خير يا ربي، وان شاء الله تكونوا بصحة جيدة كما يقولوا، وحفظكم ان شاء الله. اللي دخلت على قناتي جديدة نقولها نرحب بها ونقولها انتي في بيتك جميلتي وغاليتي، واللي متبعة معايا ومشاركة معايا نقولها ايضا مرحبا بك وعسلامتك عزيزتي. اذا جيت لكم بموضوع جديد اليوم بين روتينات في قناتي في وصفات وروتينات فاتي ديزاد، لانه من داك نجيبكم بوصفات كما يقولوا تاع الطبخ وكامل. اليوم فضلت نجيب لكم اهم المشاريع للمرأة الجزائرية، سواء الماكثة بالبيت او العاملة، اللي تقدر كما نقولوا حنايا تنشط فيهم وتسترزق على روحها. Voilà donc انا حنعطيكم غير des points كيما يقولوا على كامل اهم المشاريع، ونبدا لكم بمشروع، اهم مشروع اللي هو مشروع تاع الخياطة. Voilà، والخياطه كيما نعرفوا باللي فيها انواع وانواع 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 بزاف. تقدري تخيطي les rideaux، تقدري تخيطي المشروع اللي راه tendance واللي راه بكثرة مع قرب شهر رمضان المكرم، ان شاء الله ينعاد علينا بالصحة والهنا، اللي هو مشروع تاع الطراشن وتاع الطابليات وكما نقولوا les chemins de table، وكما السلل هادوما تاع السلل تاع الخبز وهذوك الخمارات تاع الخبز. مشاريع واش نقول لكم يا البنات، مشروع الخياطة برك فيه الاف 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 كما يقولوا الافكار. Voilà، بلا ما نطول عليكم، انا واش حبيت نقول لكم، حبيت نعطيكم اسواق الجملة اللي تقدروا تشريو بالنسبة كما يقولوا لي عندها مشاريع، بالنسبة لي راهي حتى كي تكوني انت خياطة في البيت وعندك une machine، كما يقول لازم تكون عندك ماشينه، que ce soit une droite avec une surjeteuse. Voilà، آلة السرفله كما نقولوا حنايا. Voilà، بلا ما نخلط لكم الافكار، خلوني نعطيكم اسواق الجملة اللي تقدروا تشريو منهم الاقمشة بالرولوات. كاين اللي يبيعوا بالنص كما يقولوا يبيعوا بال rouleau، كاين اللي يبيعوا بالنص rouleau. ولا كنتي مبتدئة حبيبتي ما تبدايش directement تشري كما نقولوا حنايا rouleau، بالك ما حش تخدميه كامل، بالك كما نقولوا تخسري فيه ولا ويقعد لك وكذا. Donc نتيا ما تغامريش toujours براس مالك كامل، ما تغامريش كامل به directement تشريه على ضربه. اشري بشوية، اشري من كل كما نقولوا من كل، اشري من كل rouleau كما نقولوا حنا 5 مترات 5 مترات، ولا كما نقولوا زوج مترات، انت وكما نقولوا الزبائن تاعك، وانت ولا كما نقولوا d'après المبيعات تاعك والتسويق تاعك تاع المنتوج ديالك. Voilà، donc قلنا بسم الله، قلنا اسواق ما على باليش est-ce que c'est clair، اسواق. Voilà، نقرب لكم شوية الكاميرا باش تشوف مليح. Voilà، اذا اسواق الجملة، اسواق الجملة، اسواق الجملة. عندك اولا سوق بابا حسن. Voilà، عندك سوق بابا حسن، هو سوق كما نقولوا حنايا للقماش. Voilà، تلقاي فيه جميع انواع القماش الخاصة بالمطابخ، ولا كما نقولوا ولا بمشروع تاع les draps، ولا كما نقولوا bon، تلقاي كامل انواع الاقمشة، que ce soit كما نقولوا حنايا تاع هنا، ولا تاع الصين، ولا تاع الخارج. Voilà، عندك تسحقي ثانيا عندك، لا استني نطلع شوية، سمحوا لي نطلع شوية الكاميرا. Voilà، اذا عندكم لوازم الخياطة، عندكم سوق دار البيضاء، اكتبوا البنات سوق دار البيضاء للوازم الخياطة، تلقاوهم بالجملة. Voilà، عندك قلنا السوق بابا حسن تلقاي فيه الأقمشة، وعندك السوق. تاع دار البيضاء، تلقاي فيه لوازم الخياطة بالجملة. البنات نزيد لكم تاني كيما نقولوا حنايا، نزيد لكم هذا بالنسبة لمشروع، هذا بالنسبة هادو c'est les grandes zones كيما يقولوا اللي نبيعوا فيهم القماش ولوازم الخياطة. هذا واش تسحقي في مشروع، هذا بالنسبة لمشروع الخياطة. هكا البنات، donc قلنا واش كاين في مشروع الخياطة، قلنا دراوات عندنا كيما نقولوا حنايا لوازم المطبخ، ماشي لوازم المطبخ، كيما نقولوا chemin de table. Voilà، chemin de table هذاك اللي يتحط كيما نقولوا que ce soit sur la table تاع la salle à manger، ولا كيما نقولوا حنايا نقدروا même نلقاو un chemin de table pour voilà que ce soit la table تاع salle à manger ولا la table تاع كاين حتى كاين اللي يديروهم في الكوزينات. Donc قلنا عندنا مشروع تاع دراوات، عندنا راشن، عندنا سرابت، عندنا قولوا لي في التعليق البنات الا كش ما نسيت. عندنا دراوات، طراشن، سرابت. اذا نواصلوا البنات. قلنا بالنسبة للمشاريع تاع الخياطة عندنا كيما نقولوا خياطة دراوات، les draps housses، que ce soit هادوك les draps housses مع ال drap تاعهم كيما نقولوا les coussins. Voilà، هذاك الا كان كيما نقولوا يدي لك 5 امتار، 5 مترات بالنسبة لهذا المشروع تاع الدراوات. تشري من ال uni وتشري من الاخر من هذاك imprimé، وديري deux coussins معاهم، وديري واحد décoratif ولا كيما تحبي، ولا تديري كيما نقولوا تاع بلاصة ونص ولا بلاصة كيما تحبي. وعندك تاني مشروع هذا تاع الدراوات تقدري ديري دخلي معاه ال couettes تاني البنات. ال couettes بالنسبة لي عندهم الماشينات تاع الطرح تاع les couettes، sinon شوية واعرين. و sinon تقدروا ديروا بالاخر كاين قماش يتباع تاع كيما نقولوا حنايا spécialement تاع les couettes. Voilà، شغل انتي كيما نقولوا حديري لها غير la finition autour وكامل. Voilà، وديري les juste الاخر تاعك. تقدري ديري الطاقم complet تاع drap housse و drap housse و drap normal و les deux coussins plus la couette. Voilà، 5 pièces. تحبي ديري juste هذاك تاع l'intérieur. بالنسبة قلنا للطراشن البنات واش ديروا كيما قلت تحبوا ديروا 5 طراشن زائد واحد سربيته كبيرة، واحد طرشونه كبيرة. تقدروا ديروا 5 5، تقدروا ديروا 6 6، تقدروا ديروا طزينه تاع 12 كيما تحبوا. بالنسبة لسرابت البنات تقدروا ديروا deux serviettes، زوج سرابت صغار زائد وحده تاع حمام زائد sortie de bain، sortie de bain. Voilà، زيدي لها معاها. هي افكار البنات، نشطوا برك، نشطوا، خدموا برك، ما تفشلوش يا البنات. شوفوا والله مشروع الخياطة هذا يعني شوفي انا ننصحكم خدموا الحاجة اللي تحبوها، فهمتوا؟ باش تريوسيو لازم تخدموا الحاجة اللي تحبوها، parce que حاجة ما تحبيهاش عمرك ما حتنجحي فيها. هذا قلنا انا عطيت لكم زوج اسواق تاع اللي تقدروا منهم تروحوا تشريو القماش يا البنات، دار البيضاء. نزيد لكم واحد اخر تاني، نزيد لكم سوق واحد اخر عندك تاع رغايه. Voilà، عندك زوج محلات في رغايه، زوج محلات في رغايه. انا كنت رحت مشيت ليهم ونقول لكم كامل واش فيهم يا البنات. عندكم كامل انواع الاقمشة. بالنسبة عندكم الاقمشة تاع الافريشه، عندكم تاع soirée تاع لي خيطو سواغي، عندكم ال anti-tache، anti-tache اللي خيطو به كيما نقولوا les chemins de table et tout ça. وعندك استناو تشوفوا نقول لكم واش كاين. تفكر كاين قماشة تاع سواغي، قلنا كاين anti-tache، كاين spécial مطبخ، spécial cuisine كيما نقولوا تاع المطابخ. Voilà، اقمشه المطابخ، اقمشه المطابخ. فهمتوا البنات؟ كاين لوازم. لوازم الخياطة، كلش عندهم لوازم الخياطة، عندهم زوج محلات. toute façon نتوما كي تروحوا للرغايه روحوا la station هذيك وتطلعوا فوق ال pont تلقاو، سقسيو برك يوريو لكم وين كاين الزوج هادوما تاع رغايه بالنسبة للساكنات في Alger. voilà هذا واش كاين البنات بالنسبة لليوم تاع المشروع تاع الخياطة. voilà نزيد نجيب لكم مشاريع واحد اخرين كيما يقولوا تاع ما نقول لكمش دوكا. الا لقيتكم درتولي تعاليق شابين ودرتولي كيما نقولوا حنايا درتولي متابعه وتكيتوا على داك الزر تاع الاعجاب والزر تاع المتابعة باش يلحقكم كل جديد. والله يا البنات غير نعطيكم كل حاجة من قلبي، نعطيكم كاع كيما نقولوا المشاريع اللي تقدروا ديروا بهم كيما نقولوا دراهم. والله ديروا دراهم كبار يا البنات، على الاقل تساعدوا روحتكم. فهمتوا البنات؟ آية مع السلامة، وفي كيما نقولوا في مشروع جديد إن شاء الله. إلى الملتقى بإذن الله، مع السلامة. إنجازك يبدأ.